السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله راح نحضر مع بعض مقروط المقلة، لكن راح نحضره بشكل مختلف اللي هو شكل المريوحة، وراح نشوفوا أيضا الطريقة اللي راح ننقشوا بها المقروط تاعنا ويبقى النقش تاعنا كامل متوازي والشكل تاعو راح يكون جد رائع. نتمنى فقط الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. أما فيما يخص المقادير راح نحتاج حوالي 650 غرام من السميد اللي يكون متوسط اللي هما 4 أكواب. عندنا أيضا 200 غرام من السمن، أنا هنا استعملت فقط السمن، لكن تقدروا تستعملوا السمن وزبدة أو تستعملوا السمن وربع الكمية تكون زيت. نحتاج أيضا كوب من خليط الماء والمزهر اللي هو نصف الكوب مزهر والنصف الثاني ماء. عندنا 6 غرامات من الملح، وراح نحتاج حوالي 30 غرام من السكر الناعم. نجوزوا الآن نشوفوا طريقة التحضير. راح نبدأ بسم الله في طريقة التحضير. في الأول راح نحط الكمية تاع السميد. لاحظوا النوعية تاع السميد كيفاه تكون، لازم ما يكونش السميد تاعكم خشين بزاف. هذا الكوب الثالث وهذا الكوب الرابع. راح نضيف عليهم الكمية تاع الملح، ونضيف أيضا السكر الناعم اللي هو تقريبا ملعقة ونصف. نعاود نخلطهم كامل مع بعض، وراح نضيف مباشرة الكمية تاع السمن اللي يكون دافي. لازم نرمل السميد مليح مع السمن هكذا، ونبدا نحك في السميد نتاعنا. يعني راح نحكوه شويه فقط هكذا، رانا ضمننا انه السميد راه تشرب وراه تغلف كامل بالكميه تاع السمن. هذا القدر هكذا راه كافي، وراح نبدا نضيف الكميه تاع الماء والمزهر بالتدريج، لكن ما راحش نستعمل كامل الكميه. يعني لاحظوا نديروا كميه قليله ونبقى نخدم فيها فقط بالاصابع. نزيد كميه اخرى. يعني طريقة تاع العجن هي اللي راح تنجح لكم الوصفة. هكذا نزيد كمية أخرى. يعني حاولوا أنكم ما تتسرعوش كي تكونوا تعجنوا فيه وطولوا وقته. نزيد له كمية خفيفة فقط. نعاود نغطي الآن العجين تاعنا، وراح نخليه جانبا يتشرب حوالي نصف ساعة. فيما يخص الحشو راح نحتاج 300 غرام من اللوز اللي هي 3 أكواب. يعني في هذه الوصفة اللي حاب يستعمل الكاوكاو تقدروا تستعملوه. راح نضيف عليهم كمية قليلة فقط من السكر اللي هي 50 غرام. وعندنا أيضا 5 غرامات من الفانيلا. يعني في هذه الوصفة ما حبيتش نستعمل القرفة، حبيت اليوم نستعملوا الفانيلا. نضيف أيضا 1 صفر بيض، ونضيف معها أيضا كمية من المزهر. في الأول دائما نفتحوا صفار البيض مليح مع المزهر، من بعد نبدأ نجمع في اللوز. في هذه الوصفة بالنسبة للوز راني ما حمصتوش، يعني خليته بيض. لاحظوا القوام تاع الحشو اللي لازم تحصلوا عليه، يعني الحشو تاعكم ما يكونش طري بزاف وايضا ما يكونش متماسك. راح نزيد نعجنوا حوالي دقيقتين فقط حتى يتجانسوا المكونات. نعاود نغطيه وراح نخليه جانبا. هنا بعد مرور نصف ساعه لاحظوا القوام تاع العجين كيف يكون كامل متماسك. الان راح نعاود نفتح العجين تاعنا فقط بالاصابع، نبدا نفتح فيه ونعاود نرجعه الى القوام اللي كان في الاول. كي نلقاوه انفتح مليح هذاك الوقت راح نضيف الكميه تاع خليط الماء والمزهر اللي كانت باقيه. ندير كميه في الاول ونعاود ندخلها في العجين بنفس الطريقه بالاصابع فقط. المقروط ما نعجنوش، حاولوا انكم ما تعجنوش المقروط، يعني فقط بالاصابع هكذا حتى نتاكد انه السميده تاعنا تشرب كامل الكميه اللي عملناها. نزيد الكميه الثانيه ونعاود ندخلها في العجين بنفس الطريقه. والكميه الثالثه ما نضيفوهاش حتى نتاكدوا انه العجين يشرب الكميه الثانيه اللي كنا عملناها. وفي الاخير نطم ولا نجمع العجين بهذه الطريقه، يعني ما راحش نعجن، نطموه فقط هكذا ونضربوه مرتين ولا 3 بهذه الطريقه، يعني فقط باه يتماسك. راح نحكم الان كميه من العجين، يعني لاحظوا القوام تاعو كيف يكون. راح نحطوه على كيس بلاستيكي، نعاود نرد هذا الجزء وراح نبدا نفتح في العجين تاعنا. هنا بالنسبه للسمك تاع العجين نتوما تحكموا فيه. انا راني حاب المقروطه تاعنا يكون شويه عالي، ما يكونش هابط بزاف. يعني لاحظوا معنا السمك تاع العجين.
وبنفس الطريقه راح نفتحوا الحشو، لكن راح نديروه رقيق شويه على العجين. يعني لاحظوا السمك تاع الحشو كيف يكون. راح نحكم قالب ولا طابع اللي يكون القطر تاعو 6 سنتيمتر، ومن الاحسن يعني ما يكونش مبرج، يكون هكذا سامبل. نعاود نمسح فقط القالب تاعنا ونطبع به الحشو. راح نحكم الان اول وحده وراح نقلبوها بهذا الشكل، لكن في الاول ندير رشه خفيفه فقط تاع الفرينه في الاسفل هكذا. نعمل عليها مباشره كميه من بياض البيض، يعني بهذه الطريقه باه نضمن انه اللوز يبقى متماسك مع العجين. نحكم الان وحده من الحشو ونحطها في الاعلى، ونزيد ايضا نعمل كميه من بياض البيض. والطبقه الاخيره تاع العجين نفس الشيء، يعني نحكم العجين ونقلبوه بهذا الشكل، لانه دائما الطبقه اللي تكون في الاسفل تكون فيها رطوبه زايده على الطبقه اللي تكون في الاعلى. يعني الكميه هذيك تاع الرطوبه راح تساعدنا كي نكونوا ننقشوا في الحلوى. نضغط شويه فقط هكذا. نحكم الان الكوبات تاعنا وراح نحطها في الاعلى بهذا الشكل، وراح نضغط شويه للاسفل هكذا باه نتاكد انه الطبقات كامل راهم متماسكين. ونعاود الان نقسموها في الوسط، يعني حاولوا انكم تحكموا المنتصف، ونهبط غير بشويه فقط هكذا. من بعد نقوم بهذه الحركه باه نفصلها. هنا لازم نعاودوا نغطوهم بكيس بلاستيكي باه ما ينشفوش، وايضا ما تحضروش كميات كبيره، يعني 4 5 حبات تخدموهم، من بعد زيدوا حضروا كميه اخرى. نعاود الان نحكموا الكوبات تاعنا نحطوها بهذا الشكل، يعني لاحظوا لصقوها بهذا الشكل، والثانيه راح نضغط في الاعلى هكذا. نعاودوا نضغطوا باه نكبروا في الحبه ونتاكد انهم راح يتماسكوا مليح. يعني بهذه الطريقه انتم راح تتحكموا في الارتفاع. نعاود فقط ندخل هذو الجوانب، هذا القدر هكذا راهو كافي. من بعد فقط هذو الجوانب نعاودوا نردوهم شويه للداخل. يعني لاحظوا الشكل تاعها كيف يكون. نزيد وحده ثانيه، يعني نحطوا الكوبات تاعنا بهذا الشكل في الاول ونبدا نضغط في الاعلى. يعني هنا حتى لو كان تغلطوا يعني الدائره تاعكم ما تقسموهاش في المنتصف يعني بشكل متساوي، بهذه الطريقه هكذا يعني راح تصحوا الخطا وتعاودوا تكبروا في الحبه تاعكم. ونعاودوا فقط في الاخير ندخلوا هذو المناطق. هنا بالنسبه للنقاش راني خيرت هذا النوع اللي الشكل تاعو يعني حرف سي ولا قوس، كما تقدروا تخيروا يعني اللي يكون فيه زيكزاك ولا اللي يكون فيه القلوبه، النوع اللي حبيتوه نتوما. لكن الطريقه اللي ننقشوا بها بهذو الانواع تاع النقاش مختلفه على النقاش اللي يكون سامبل. هنا كي نبدا ننقش لاحظوا معنا راح نحتاج كميه من الفرينه. في الاول دائما نخلي مسافه باه نبدا ننقش، يعني ما ننقش بهذه الطريقه، نخلي مسافه ونرفع كميه من العجين هكذا. ودائما الفتحه تاعكم تكون صغيره ما تكونش كبيره. احنا متعودين كي نكونوا نخدموا يعني بنقاش سامبل نبداو ننقشوا هكذا حتى نكملوا كامل الحبه، من بعد نعاودوا نرجعوا لاول وحده ونعاودوا نخدموها. لكن في هذه الانواع اللي تكون الشكل تاعهم يكون مختلف راح تلقاو صعوبه باه تعاودوا تولوا لاول نقطه وتعاودوا تخدموا بنفس يعني الطريقه ولا بنفس الاحترافيه. لذلك واش راح نعمل؟ لاحظوا معنا كي نرفع العجين، يعني بمجرد نرفع كميه من العجين هكذا ما نخرجش النقاش، نعاود نطلعوا شويه فقط ونزيد نزير هكذا. نعاود لاحظوا يعني نحكم كميه من العجين، نقرص، نعاود نفتح نرفع شويه النقاش ونعاود نقرص مره ثانيه، يعني باه ما نغيرش الفتحه، لانه لو كان نكملوهم كامل ونعاودوا نرجعوا لاول وحده راح نلقاو صعوبه باه نحكموا نفس الحفره اللي كنا خدمناها في الاول ونخرجوا نفس الشكل اللي يكون خدمناه. نزيد وحده ثانيه، لاحظوا هكذا نقرص نطلع ونزيد. وحاولوا انكم ما تبعدوش يعني على العجين، حاولوا الفتحه تكون شويه صغيره ما تكونش كبيره بزاف هكذا.
نزيد وحده اخرى هنا قدامها. يعني حاولوا ايضا انكم هذه المسافه اللي خليتوها هنا في الاول تخلوها في الاخير، يعني باش الشكل تاعكم يكون واضح. نعاود فقط نوقف الخدمه تاعي. نزيد وحده ثانيه، نخلي مسافه ان شاء الله فقط الصوره تكون واضحه. ندير فتحه صغيره فقط بالنقاش، نقرص، نطلع شويه النقاش ونزيد نقرص المره الثانيه، ونبقى نمشي بنفس المسافه. ودائما هذه المسافه اللي تكون هنا في الاخير نخليها كامل على الحبه. هكذا. بالنسبه لطريقه تاع القليه حنحط كميه من الزيت ونضيف معها ايضا حوالي ملعقه ولا 2 من السمن اللي يكونوا معمرين مليح. بالنسبه للسمن كي نكونوا نقلوا في المقروط راح يعطي له اللون، يعني اللون تاعو راح يكون ذهبي وراح يكون لامع، وايضا راح يخليه مرمل لمده طويله. لذلك نستعمل السمن مع الزيت كي نكونوا نقلوا. هنا الزيت راهو سخن وراح نبدا نقلي في المقروط. بالنسبه للمقروط بعد ما كملت شكلته خليته يرتاح حوالي نصف ساعه باه نبداو نقلو فيه. بسم الله. وراح نخليه يطيب على نار تكون اقل من المتوسط، لكن ما تنقصوش النار بزاف باه ما يعاودش يفتح لكم المقروط. وراح يدي لكم الوقت ايضا ما بين 12 الى 15 دقيقه. هنا المقروط تاعنا راه طاب، يعني لاحظوا اللون اللي لازم تحصلوا عليه. هذه الدرجه هكذا راهي كافيه. راح نبدا نصفي فيه. يعني نتوما في البيت اذا ما راكمش متعودين تقلوا المقروط دائما نقلوا 2 حبات ولا 3 حتى تحكموا في درجه الحراره تاع الزيت. من بعد ابداو تقلوا بكميات كبيره. يعني لاحظوا الكميه تاع الزيت اللي تخرج منهم كي نحطوهم يقطروا. هذه الزيت لازم تتخلصوا منها قبل ما تعسلوهم باه كي تاكلوا المقروط ما تلقاوش فيه الزيت في الوسط. وراح نبدا نعسل فيه مباشره في العسل اللي يكون بارد. هنا رانا كملنا حضرنا الوصفه تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله الشكل النهائي اللي رايحين تتحصلوا عليه. يعني كما راكم تلاحظوا المقروط تاعنا راح يكون عنده كامل نفس الحجم، وايضا بالنسبه للنقوشات تبقى محافظه على نفس الشكل اللي كنا عملناه، مع انه خلينا المقروط ارتاح فقط نصف ساعه، يعني ماشي لازم نخلوه يبات. عندي ملاحظات جد مهمه حبيت نضيفها لكم في الاخير. الحاجه الاولى بالنسبه للعقده، لازم الحشو تاعكم تعملوه طري، ما تعملوش متماسك، لانه لو كان ديروا الحشو متماسك راح ينقسم هنا في الوسط. لذلك الحشو لازم يكون طري. الحاجه الثانيه ايضا بالنسبه للزيت، يعني كل واحد والفرن تاعو. احنا نقولوا درجه الحراره اقل من المتوسط، لكن انتم في البيت كل واحد راه عارف الفرن تاعو. لذلك من المستحسن انكم يعني تتقيدوا بالوقت وما تتقيدوش بدرجه حراره الفرن. كي تكونوا تقلوا في المقروط حاولوا انكم تخلوه ما بين 12 الى 13 دقيقه، راح يكون وقت كافي باه تتحصلوا على مقروط يكون ذهبي ويكون ايضا طيب. والنقطة الأخيرة اللي احنا نتحدث عليها بالنسبة للحسيلة، لازم الحسيلة تاعكم تكون باردة، خاصة للناس اللي ماشي متعودة تخدم المقروط، لأنهم كاين اللي يعسلوه بالحسل يكون دافئ. الدفعة الأولى كي نديروها في الحسل يكون دافئ يعني راح يسلك، لكن الدفعة الثانية والثالثة كي نرموها في الحسيلة اللي تكون دافية وكي نزيدو نعسلو فيها راح تزيد تسخن. هذا الشيء راح يخلي المقروط يتعجن في الوسط. لذلك دائما الحسيله تاعكم تكون بارده. الان بقات اخر مرحله ان شاء الله، راح نقسموا وحده وراح نشوفوا ايضا القوام. يعني لاحظوا اللون تاعها كيف يكون في الاسفل. نبداو نقسموا فيها بسم الله. يعني لاحظوا بمجرد نحط الاصابع تاوعي تبدا تتفتت ما شاء الله. هذه هي النتيجه النهائيه الوصفه تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله ان تكون نالت اعجابكم، ونتمنى ايضا انكم تجربوها. والى الملتقى في وصفه اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.